أوراق المعرفة، ورقة بورقة تنمو المعرفة. عندما تركت روحي تطير، رحلت بعدما انفضت بكرة الحب التي تسكن قلبي. أين السؤال لأجيب؟ وأين الغربة كي أرى نفسي في المرآة وأكفر بإله الهوى ثم ألعن الغربة؟ فمن يدري أكان لجسدي روح قبل هذا، أم فقدت كل شيء قبل بداية الكون؟ ألم ثم حزن، ابتسامة ثم حزن، كآبة ثم حزن، كل شيء يغطيه الحزن. بين الأوراق على سطور مائلة تحررت من كل حروفي، وذبحت الأحاسيس لأكون بين غرباء لا يفهمون إلا تحرك لساني. تساقطت الأقنعة فصارت سرابا لن يعود إلا إذا بحثت في واحة الماضي. ثم أصبحت وحيدا، فمن هنا بدأت أكتب اسمي بلغة السحر، ونقشته على صلصال الموت لأحظى بحياة بعد الموت. فلا شيء يدوم، حتى وإن سألت عني فقد سرقتني الغربة، وبقيت أنا ونفسي تحت لعنتها.